اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا خير خلق الله. ايه الحلاوة دي؟ ايه الجمال ده؟ عملنا الحلاوة دي والجمال ده ازاي؟ عملناه بحاجات بسيطة جدا، وممكن تكون تكلفتها موجودة في كل بيت. فعملنا احلى طبق واحلى طبق في ممكن تشتريه من بره او من اي مطعم. احنا عملناه ضامنين مكوناته ايه، ضامنين نظافته ايه، ضامنه بتقدمي ايه لبيتك ولعيلتك. الطبق الكشري المصري دي شوفي لو بتشتريه من بره هيبقى قد ايه وتكلفته ايه، لكن احنا عملناه في البيت بمنتهى واقل التكاليف واوفر واطعم والذ واجمل طبق كشري مصري. تعالوا نشوف احنا عملنا الطبق ده ازاي. انا في البدايه خالص جبت البصله بتاعتي وقطعتها جوليان، وبدات ان انا انزل فيها بالزيت، في الزيت يكون سخن جدا وزيت يكون غزير. بدأت ان انا اشوح البصلة بتاعتي لغاية لما تحمر. انا عايزة البصلة النهاردة تحمر. وبقيت الزيت بتاعي انا هاخده اللي في هو مكان البصلة ده، هصفي بقى البصلة من الزيت بتاعي وهستخدمه في في بقية الطبخة بتاعتي. طبعا حمرت شعرية على النار، وبدأت انزل فيها برز مغسول منقوع، وبدأت ان انا احط الملح بتاعي على الكشري الشعرية، واحط المية بتاعتها واسيبها على نار عالية بتستوي. وبعد كده اوطي النار لغاية لما الرز يتشرب المية بتاعته، وبعد كده اوطي النار عليه. هيطلع لي احلى طبق كشري شعرية. ده اول طبق او اول مكون خلصنا منه من طبق الكشري المصري. طبعا في ناس بتعمله كشري المصري في حلة واحدة، وانا من ضمن الناس دول وعملته قبل كده طبق الحلة الواحدة الكشري المصري. بس صراحة انا ما حبستوش ككل حاجة مطبوخة لوحدها. اليوم اللي بتاع الكشري المصري ده انا كنت بفرز فيه الطماطم، او كان في قبله تفريزات الطماطم. صراحة انا ما كنتش هعمل كشري، بس الطماطم وانا بفرزها اغرتني. قلت لا، الطماطم ديت لازمها شوية كشري علشان شكلها كان حلو وكانت جميلة. فقلت لا، لازمها شوية كشري مصري بقى، نعمل جنبها شوية كشري مصري آه، جنب التفريزات بتاعة الطماطم. بدأت ان انا اقلب الكشري بتاعي كده، وبدأت ان انا احط عليه المية بتاعته واسيبه واركنه. البصلة بتاعتي كانت احمرت ما شاء الله، صفيتها من الزيت واخدت الزيت بتاعها دهوت. انا كنت صفيت كمان من الزيت وهي بتصفى كمان لسه. الزيت بتاعها بدأت احطه منه في الكشري الشعرية عشان احمر الشعرية. وده العدس بجبة، بيتغسل واتنقع لمدة نص ساعة ويرجع تشطفيه وتولعي عليه تاني، وبالطبخ عادي جدا برضو. بوريكم تفريزات الطماطم كنت بفرزها جنبيها اهيت. عندي بقى حلة على النار فيها البصلة بتاعتي، ونزلت بعد ما خليت البصلة تصفر. نزلت عليها بالمادة الدهنية اللي هي بتاعة البصلة اللي انا محمراها في الاول. وبعد كده حطيت عليها الطماطم بتاعتي المضروبة في الخلاط. عندي الدقة بتاعة الكشري المصري. انا دخلت بقى على عمايل الدقة. الكشري يعني شطشطة، يعني حاجة حراقة. جبت الشطة معلقتين شطة كبار في حبة زيت بسطين، ورحت محمراهم. شوفي بقى عطوسي وكحي وجربي كل اللي انت بتجربيه بقى مع الشطة. بدأت ان انا احمرهم تحميرة حلوة او اشوحها في الزيت تشويحة حلوة الشطة مع الزيت. وبعد كده بنزل عليها بشوية طماطم من المضروبين اللي انا ضرباهم برضو، ياخدوا ويدوا برضو ويستووا كده. وطبعا ضفت البهارات بتاعتها عليها الجميلة اللي انت بتحبيها، اي بهارات اي نكهة انت بتحبيها. الدقة التانية بتاعت الكشري المصري هي تومة متحمرة في الزيت برضو، وبنزل عليهم بتلات او اربع معالق خل وعصرة ليمونة تكون حلوة. بوريكم اهوت، بقول لكم ان انا هحط الخل والليمون فوق الثوم المتحمر. ونص كوباية مية. ديت يدوبك بتغلي مع البهارات بتاعتها. بتحطي بقى بابريكا كزبرة كمون فلفل اسمر. الملح بتاعك بتظبطيه، وممكن تحطي اللي هو كركم لو حابة، مش حابة بلاش. البهارات اللي انت بتحبيها وبترتاحي فيها انزلي فيها في الصوص دهوت. دي بتكون المادة ديت بتكون اللي بتتباع في المحلات، وتلاقوهم تقريبا لو بتشتري جاهز هتلاقيها كده في عبوة صغيرة بتتحط مع الكشري المصري. دي بتودي الكشري المصري في مكان تاني.
الخلطة دي لو عملتيها بنفس التركات بتاعتي دي بتودي الخلطة كشري المصري في مكان تاني. طبعا الزيت اللي انا محمره فيه التوم هو الزيت اللي انا محمره فيه البصله وعطيلها التشويحه الاولانيه. بتدخلي تحمير بتدخلي الزيت بتاع البصله في كل الاطباق بتاعتك، بياخد نفس نكهه البصل وبيبقى نكهته جميله جدا. بتسيبي بقى العيون بتاعه البوتاجاز شغاله، تاخد وتدي بقى على الكلام ده. هو بصي انت بتشغلي كل عين عليها حاجه من بتاعه البوتاجاز خلاص، وبنخلص الكشري المصري في وقت واحد. الحله الواحده هي حلوه وكل حاجه، بس انا كروز مش محبذاها، مش بتبقى احسن حاجه. بس واللي وصل لغايه هنا يدعمني ويعمل لي لايك واشتراك ويفعل لي زر الجرس. بحبكم في الله، بسم وباحلى الله واجمل الرحمن الرحيم. واجمل ايه اسره رأيكم بقى في حصلت في الكشري حياتي. المصري ده؟ واحلى حاجة في الكشري المصري ان هو بيتاكل وهو سخن، هو نازل من على النار. الله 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 الله، ايه الجمال ده؟ الجمال عدى الكلام، ولا انت ايه رأيك يا دوب؟ طعمه جميل جميل. هو انت لسه دقتيه؟ لا، المفروض تدوقيه الاول وتقولوا كان طعمه جميل جميل. ايوه، اعملوا لايك واشتراك وفعلوا زر الجرس. متنسوش تجربوه. الله الله الله. الله. عملنا الوقت الكشري المصري، ولا عربيه ايه، ولا عربيه موجوده واقفه في الشارع دلوقتي بتبيع كشري مصري. نظافه وحلاوه وجمال، ايه الجمال ده؟ ما شاء الله لا قوه الا بالله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا خير خلق الله. احلى واجمل حبه كشري بقى في البرد ده يودوا في مكان تاني. ودي بقى سر المطاعم اللي بيعملوه، التوم بالبهارات بتاعته ولا اروع. شوفوا البصله بقى وجمالها. انا عايزه اوريكم البصله، عايزه اوريكم ايه القرمشه بتاعت البصله دي. شوفوا البصله بقى، شوفوا ازاي بتقرمش وناشفه وجميله، ولا اروع من كده. كمان في شطه اللي عملناها في الزيت. الشطه دي حراقه جدا، طبعا مش هحطها طبع الرغبه، اللي عايز بيحط طبع الرغبه. وايه رايكم في الكشري؟ يلا يا بيبي كده نجرب بقى الطعم. ايوه، البصله بتقرمش يا جماعه والله، والكشري بيودي في مكان تاني. الله الله.